في 24 يونيو 1982 أقلعت طائرة بوينغ 747-200 تابعة للخطوط البريطانية في رحلة لها من لندن إلى أوكلاند بنيوزيلندا، يتخللها عدة وقفات منها وقفة في كوالالمبور وأخرى في بيرث في أستراليا. وبعد توقفها وإقلاعها ليلة من كوالالمبور وفجأة وعلى ارتفاع 37,000 قدم فوق المحيط، شاهد الطاقم ما يشبه مجال لشحنة كهربائية في الخارج أمام الزجاج الأمامي، علما بأن رادار الطقس في الطائرة كان صافيا ولم يظهر أي سحب أو خطر. وفي نفس الوقت بدأ يتجمع دخان داخل الطائرة ولم يعطي أحد انتباه لذلك، لأن الجميع يعتقد أنه كان دخان من الركاب، لأن التدخين كان مسموح في تلك الفترة. ولكن بعد فترة قصيرة أدركوا أنهم يشمون رائحة كبريت والمصدر من خارج الطائرة. وفجأة تعطل المحرك رقم 4 وتبعه بعد فترة قصيرة المحرك الثاني، ثم المحركين الأخرى 1 و3. طبعا نزلت أقنعة الأكسجين تلقائيا، وأصبحت الطائرة تحلق كطائرة شراعية، وحسب ارتفاعها تستطيع التحليق لمدة 23 دقيقة ولمسافة 91 ميل. ولكن المشكلة أن أمامهم جبال عالية.